تعالوا نجهز طلبية عروستنا من الصويرة والف مبروك. اول شغلة نجي على التاج اللي اختارته. التاج هاي الموديلات كليتها المعروضة، رشحت هذا الموديل، قالت نفس الشغل مال بدلتي. بدلتها بيضة وبيها اكثر الشغل handmade. بعدين السيت رادت من عندي هذا الموديل، ايضا نفس شغل البدلة مالتها ونفس ترتيب التاج. نيجي على الحلقة، اول twin، يعني قالت هاي على ذوقك. انا برأيي ارشح لها هذا الموديل، هذا حلو يقعد عندها ويا السيت ويا التاج. هذا الطلب مال زبونتنا.